مبينة؟ شو هذا؟ شو المحتاج؟ صار له شيء هيك خالد 3 دقايق 4 دقايق. هيا سلام، يلا هي الصفقة اللي بعدها. اكوي ولي ولي شو بصير.